مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. ان شاء الله الكل بخير وبصحه وبعافيه. اليوم سويت لكم طريقه بسيطه بيتي فور محشي بالشوكولاته. شغله بسيطه وسهله وشغل بيت. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وينال رضاكم. واذا عجبكم الفيديو ونال رضاكم لا تنسوا اللايك للفيديو واشتراك بالقناه وتفعيل الجرس ودعمكم للقناه فضلا وليس امرا. افتح لكم وحده شوفوا شوفوا ما شاء الله. عجينه هشه هوايه هشه. واو ان شاء الله راح يعجبكم. هاي بعد وحده. هاي ما شاء الله. ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. يسعدكم العافيه. نبدي بالمقادير. عندي نص كيلو طحين متعدد الاستخدامات. طبعا انا ناخلته ومجهزته بالكواب المعياريه 3.5. عندي قلاص او 3/4 القلاص سكر وربع قلاص زيت. طبعا هذا القلاص نفسه انا راح اقيس فيه الطحين لما اعجن. عندي هنا 3 معالق او 3 خواشي كبار اكل اللي هو الفستق. انا الفستق هذا قليته بدون زيت ولا اي شيء، بس حمرته على نار هاديه وبعدين بس برد طحنته بالمطحنه مال هيل مال الشكر. بكيفش اطحنيه يطلع بهذا الشكل. وعندي بيضتين بحراره المطبخ. وعندي هنا ليمونه القشر مالتها برشته بهذا الشكل. كميه بسيطه طبعا هاي اختياري. وعندي خاشوقه شاي اللي هي بيكنج باودر وخاشوقه شاي اللي هي فانيلا. وعندي 125 غرام اللي هي زبده. وخليكم هسه راح نحط الزبد طبعا بحراره الغرفه كلها حتى يسهل علينا الشغل. بحط الزيت والشكر بهذا الشكل صار عندنا. راح احتاج البيضه وصفار بيضه ثانيه، والبياض راح استخدمه بعد شويه. وراح احط هسه الفانيلا وبرش الحامض الاختياري. خليكم عندي جاهز. هسه راح اضيف الطحين تدريجيا بنفس القلاص اللي قست فيه الشكر اللي هو السكر. وراح اضيف هسه راح اضيف الطحين تدريجيا بنفس القلاص اللي قست فيه الشكر اللي هو السكر. وراح اضيف شلون طلعت ويانا بهاي العجينه. هسه استخدمي ثاني قلاصين تقريبا ونص، بس راح يمكن احط خاشوقه بعد اكل. هي مش عجين، لم بس، فقط لم. تكون العجينه وياك شويه طريه. هاي خلصنا. اخذت وياي قلاصين ونص وخاشوقه اكل كبيره طحين. هسه نضيف الجوز ل3 خواشي كبار او الفستق عفوا. الفستق تحبين تحطين جوز تحطين فستق، هذا اختياري. نلمها بهذا الشكل وبعدين احطها بكيس واخليها ترتاح تقريبا فد ربع ساعه وبعدين ارجع وياكم. هسه عندي هذا البيض حطيت عليه رشه فانيلا. عندي هذا للتزيين، هذا الشيء هم اختياري. عندي الفستق اللي اني حمصته وطحنته بالمطحنه. عندي جوز هند، عندي لوز قطع بهذا الشكل، عندي فستق حلبي، عندي هذا اللوز الحب. هذا كله اختياري، اللي تحبيه انتي سويه. هسه راح اقطع العجينه وياكم العجين
بهذا الشكل. انا حطيتها قياسها تقريبا 20 غرام الحبايه. هاي هنا عندي تشيز حطيت بيه خاشوقتين كبار نوتيلا. اي شيء عندك يعجبك تحشين احشي. هاي نبدي اسوي وياكم وحده. هاي احط فيها كميه بسيطه، ما احط هوايه، كميه بسيطه. الفها بهذا الشكل، اسدها زين حتى ما تطلع ويانا الحشوه. شو اسوي؟ احطها بياض البيض، اصفيها، احطها بالفستق المطحون بهذا الشكل. التزيين هسه راح نحطهن بالفرن تقريبا. انا مشغلت الفرن لما بلشت احشي بيهن على درجة حرارة 180، بعدين انزلها على درجة حرارة 150 على نار هادئة مدة ربع ساعة. احطها بالنص الفرن واخلي مسافات بيناتهم. وثاني شغلة، هذا التزيين اختياري، تريدين تحشيها تريدين تزينيها اللي تريديه انت تسويه، هذا الشيء اختياري وراجع لك. خليكم وياي. هاي طلعنا الحلو من الفرن، شوفوا ما شاء الله باعوا شلون من جوا. هاي ما شاء الله هاي باعوا. طبعا اخذ وياي من جوا ربع ساعة على نار هادية. اهدى نار عندش بالفرن، من فوق تقريبا 7 دقائق. ما عندش ورق الزبدة، حطي زيت بالصينية وصفتيهم وما يلزقوا وياك، وسهلكم العافية.